السلام عليكم ورحمة الله، اللهم صل وسلم على رسول الله. مرحبا بكم اليوم على قناة لاكي. اليوم إن شاء الله غنديروا المتوم الجزائري بطريقة جد رائعة واقتصادية، وحاجة غنديروها سبيسيال للكفتة باش هذيك الكفتة يضاعف لنا الحجم تاعها. نبداو بسم الله على بركة الله بلا ما نطول عليكم. الحاجة الأولى هنايا اليوم غادي نخدمها هنا غير في الطاجين، تقدروا تخدموا هذه الوصفة في الكوكوط عفوا، ولا في طنجرة الضغط هكا للأخوات العاملات وحتى خوتنا الخدامين اللي يطيبوا وحدهم. هنا عندي زوج مغارف كبار تاع الزيت، حطيت معاهم نص مغرف كبيره تاع السمن، تقدروا تكملوها حتى المغرف. وهنا لاصحاب الريجيم استبعدوا هذه الخطوه تاع السمن. غادي نحط هنايا حبه بصل مبشوره كبيره تاني، البصل مهم جدا. بصله مبشوره بالمبشره الغليظه تكون الحجم تاعها كبير. عندي هنا نص صدر تاع الدجاجه، راكم تشوفوا فيه الله يبارك كبير. تقدروا ديروا صدر دجاج، تقدروا ديروا القطع اللي بغيتوا. قلعت له الجلده وغسلتها بالماء والليم ولا الليمون باش تروح لي السفاره تاعه وتروح لي اي بكتيريا تكون فيه. نقلو هنا هذاك الصدر تاع الدجاج مع البصله وكل شيء حتى يتغير شويه اللون تاعه ويبقى يخرج لي في هذيك العصاره تاع القطعه تاع اللحم. هنا ديجا راني درت لكم متوم بقطع او باللحم تاع الغنمي، تلقوه ان شاء الله في القناه. هنا جبت الثوم، تعرفوا المتوم يبغي الثوم، درت هنايا 3 فصوص تاع الثوم، حطيتها مع هذاك البصل. ما درتهاش الخطره الاولى باش ما ينحرقليش وما يعطينيش هذاك البنه المره. غادي نقلو هذيك الثوم مع البصله وباقي المكونات في هذيك القطعه تاع الدجاج، نغطي عليها نخليها حوالي 2 دقائق حتى 3 ونولي لكم. بعد اللي فات لي هنا حوالي 3 دقائق راني دايره ملهيها طاوه فيها الماء يسخن ولا يغلي هكا باش نمرق به. من بعد هنا نبدا نقلب في هذيك قطعه الدجاج حتى اللي تشوفوا اللون تاعها صاي يتغير كاع. هذه مهمه جدا. عندي حبه تاع طوماطيس تكون ماشي كبيره بزاف وماشي صغيره، درتها هكا الى 4 بلا ما نقلع لها القشر تاعها ما والو، غسلتها غايه وحطيتها قطعتها على 4 وحطيتها. اليوم غاديش نخدم بالطماطم المركزه اللي هي طوماطيس تاع القوطي، خدمت غير تاع الحبه. اللي ما عندهاش تاع الحبه، عفوا راني نغلط، اللي ما عندهاش تاع الحبه تخدمي بمغرف كبيره تاع طوماطيس مركزه ولا طماطم مركزه. غادي نخليهم هنا يتقلاو مع بعضهم غير شويه ومن بعد نولي لهم ندير لهم لي زيبيس او التوابل تاعنا. عندنا شويه تاع الملح، شويه تاع الفلفل الاسود نصف ملعقه ولا حتى ربع اللي بغيتو، والتوابل تبقى على حسب النكهه اللي تبغيها نتيا. مغرف صغيره تاع سكنجبير، عندي نص مغرف تكون معمره غايه تاع فلفله حمراء اللي هي العكري ولا التحميره. وهنايا نبدا نشرب في هذيك القطعه تاع اللحم بهذيك التوابل حتى اللي تمتصها وتتشبع بها، ما يقعدليش هذاك الزدر صامت وما يقعدش يعني ماشي منكه غايه. هنا نحركوه ومن بعد نجيبوا له الماء كما راكم تشوفوا قلت لكم ديروه يغلي هكا على جهه باه تمرقوا به. حطيت غير شويه حوالي هكا نص كاس تاع لاتاي ولا غير باش ما تنحرقليش هذيك المكونات والتوابل تطلق لي الذوق المر. نبدا نخلط كما هكا ومن بعد هنايا نجيب بقى تاع معدنوس. المعدنوس يعطيكم بنه شابه في الطواجين تاعكم خدموا به. هنايا من بعد غادي نخلي هكا غير النكهات شويه تدخل في بعضها، نغطيه ونخليه ونفوتوا من على جهه. غادي نخدموا المتوم تاعنا اليوم بالشامبينيون. شامبينيون هنا ننصحكم بلا مارك كومبانا باسكو الشامبينيون تاعها فيه يعني من اجود انواع الفطر، وهو منتج محلي منتج جزائري، والمواد الحافظه اللي فيه ماشي بزاف، يعني غير تشلوه ولا تغسلوه بالماء تروح له الماده الحافظه. هنايا غادي شللت الكميه اللي باغي نديرها، تقلوا ولا تكثروا على حسب افراد الاسره. عندي مقله حطيت فيها مغرف تاع السمن صغيره ودرت فيها فص تاع الثوم مبشور وحطيت فيها هذاك الشامبينيون بعد اللي قطرته غايه من الماء وغسلته. حطيناه على النار هكا غادي نصوتوه تما كاينه في هذيك المقلاه. وهنا نولي للطاجين تاعي باش نمرقه تماما ونخليه يطيب. تمرقوا هنايا كميه الماء اللي تمرقوا بها تكون حتى تغطوا هذيك القطعه تاع اللحم اللي تكونوا دايرينها. دائما نقول لكم كي تقدروا القدره تاعكم ولا الطاجين ولا الكوكوطه كي تغطوا اللحم هذاك هو المرق المطلوب. هنا راني نصوتي في هذاك الفطر ولا راني نشوح فيه في هذيك المقله، نقليه غايه وزدت له شويه تاع الحرور اللي هو الفلفل الاسود، خليتها في المقله. دوك نوريكم حتى نتحصلوا على واحد اللون شباب. هنايا غادي تاني نجي نخدم الحمص تاعي اليوم، تاني غادي نخدم حمص كومبانا معلب. هنا هذا تاني كاليتي سوبر، غير تشلوه
3 خطرات ويكون جاهز وفي دقيقتين. ننصحكم به اخواتي. هنا بعد اللي تحصلت على هذا اللون الذهبي الشباب في الشامبينيون تاعنا، والشامبينيون تاع كومبانا ما يقعدش يتكسل لكم هكا كيلاستيك ولا يقعد كيما الكاويتشو ولا لا، يجيكم طري ما شاء الله وينتكل غايه. حطيتها في الطاجين تاعي، خليت كل شيء يطيب مع بعضه. نفوت هنايا للكفته. الكفته قلت لكم اليوم نديروا لها اضافه. هنا عندي لحم مفروم، الكميه اللي بغيتوها. هنا حوالي 200 غرام. حطيت فيها هنايا المعدنوس حوالي 4 ملاعق كبيره من المعدنوس مقطع رقيق، وشويه تاع الملح حسب الرغبه، شويه تاع الفلفل الاسود، شويه تاع الفلفل الاحمر. يعني التوابل اللي درناها في المرقه غادي نكملوا بها في الكفته. هنا حطيت معاها فص تاع ثوم يكون كبير شويه، وجبت الملعقه السحريه مغرف كبيره تاع رز مطحون. تقولوا لي مين نجيبو؟ نقول لكم غير هذاك المحلبي اللي نخدموا به، المحلبي اللي يتباع عند الحوانيت، غير هذاك تخدموا به. نعم المحلبي نديروه في، ولا ماشي المحلبي كاسم، يعني ارز مطحون تخدموا به في الكفته. عندي حبه تاع بيض كومبلي ماشي كبيره بزاف، ضربتها وراني نزيدها هكا في هذيك الكفته اللي درنا فيها الرز المطحون. هذا أرز يابس مطحون بالنسبة للأخوات في المشرق العربي، أرز أبيض مطحون ناعم جدا. هنا نبدا نخلط هكا ونضيف البيض حسب الخليط تاعي حتى تحسوا به خليط ما يكونش ناشف بزاف. ولا هنا نبدا نضيف في هذاك البيض بشويه بشويه حتى اللي تعرفوا باللي الكفته تاعكم تقدروا تشكلوها الى كرات وتكون قلت لكم ماشي ناشفه. هنا اللي تنشف لها الكفته بزاف وما يكونش عندها البيض، تقدري ديري فيها هكا قطرات من الماء باش تعاوني روحك. هنا غادي نضيف لها اضافه اللي هي نصف حبه تاع ليمون تعصروها غايه هكا باش تقلع لكم الصفيره تاع البيض للاخوات اللي ما ياكلوش البيض ولا ما يبغوش كاع البيض في الحاجه مطهوه. ضيفوا لها هنايا نصف ليمونه معصوره، وهنايا تبدي تشكلي في الحبيبات تاع الكفته. اليوم نقول لك ما تشكليهاش حبه ولا لابول تاعك كبيره، تشكليها يعني متوسطه، باسكو تعرفوا المتوم يبغي الحبه تاع ولا الحبه تاع الكفته ولا لابول تاع الكفته تكون كبيره. اليوم لا غادي نشكلوها شويه صغيره، وهذيك الروز هو اللي غادي يرجع لي الحبه تاع الكفته كبيره. هذه هي. بعد هنا اللي وجدت لي بول تاع الكفته غادي نروحوا نعاود نولي لهداك الطاجين. شوفوا هنا الروا ولا المرقه نقصت لي، قلعنا هذيك الطوماطيس اللي درناها ولا الطماطم اللي درناها وهذيك الباقه تاع المعدنوس، حطيت لي بول تاع الكفته. وهنا هكا تحاولوا تهزوا الطاجين ولا غير بالمغرف تاع اللوح او الخشب، وتبدو هنايا هذوك الحبيبات تاع الكفته لازم تغطوهم كاع بالمرق هكا باش طيب لنا هذاك الارز اللي درناه من الداخل. خليتها هنا حتى اللي طابت لي. كي طابت لي الكفته اصبحت جاهزه عفوا ولات لي واجده. جبنا هنايا الحمص بعد اللي غسلته، قلت لكم 3 خطرات تحت السباله وخليته يكطر وحطيته، راه واجد هنا هذاك الحمص يعني مضمون ويطايب زبده ما شاء الله. هنايا جينا لتقديم الطبق تاعنا. شوفوا ما شاء الله حاجه واحده ما وريتها لكمش اللي هي هذيك القطعه تاع الدجاج ولا صدر تاع الدجاج، فوتها في هذيك المقلاه اللي درنا فيها الشامبينيون ودرت فيها شويه تاع السمن، ومن بعد قدمتها بهذه الطريقه. تقدموه مع شرائح الليمون وديروا هكا شويه تاع معدنوس من الفوق باش تكسروا الالوان وتاكلوه بالصحه والهنا. جا شباب بزاف، ان شاء الله تجربوه. استودعكم الله الذي احبكم فيه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دمتم في رعايه الرحمن وحفظه.